ونص. ايه شو هو؟ ايه ده؟ استاذ رامي، اكيد يا استاذ رامي. يا اهل الاكاديمي. لك الرد. محتاج رحمة. احط حاجتي جوه. هاي مين اللي هنا؟ شو هاللبس الحلو؟ تعالي، شو بكي؟ ولا شيء حبيبي، ولا شيء. كويسة؟ كان ريان هون. تعالي give me a hug. لا، احنا خارجين. هون. لا، احنا خارجين. ايه؟ لا. اذا لا مرة خارجين. شفناه تحت. كان هون ريان، ان شاء الله الف مبروك. لا، ربنا يخليك حبيبي. وين البيتزا؟ ايه؟ ما في بيتزا؟ ما في. انا ناطرك وقاعد بلا عشاء، قلت مبروكة كثير حلوة. ربنا يخليك حبيبي. كثير حلوة كمان انت. جد ان شاء الله. يا جماعة كان يعني يوم like no like. fatigué fatigué. يوم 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 يوم. ميرو ميرو. مشتاق لك موت. مشتاق لك. الف مبروك يا ابو. كتير. ناسيني صح؟ بص. ايه؟ لا والله. الو يا مجد. ابو الشوق جاي من طلعت حلوين. okay. شو هاد؟ بجد اليوم احلى ايام حياتي. اكيد. انتوا مش فاهمين، مش فاهمين، مش فاهمين بجد. طيب نحط النضارة عشان نخلص. شكري ما حنحكي شيء. شكرا. غلط. ما سوينا. اضراب اضراب اضراب، كثير حلوين. شكري عم بيسألني شو سوينا، عم بقول له شو ما سوينا. تعبانين تعبانين. صدقوني حتشوفوا الريبورتاج. بجد عايز يعني بجد انا عايز اخش اخد دش وانام. هوريكم. فين رامي الاول؟ رامي شوف شو جابوا له كمان رامي. لا بجد؟ لا خارجين. اليوم كلمة ريان. اخبارك يا سوسن؟ شفت ريان؟ شفت ريان؟ شفت ريان؟ كل شيء كل شيء حتشوفوا ريبورتاج، كل شيء كل شيء كل شيء كل شيء. يوم مو طبيعي، يوم مو طبيعي، يوم يوم من خيال، تعرف يوم خيال؟ العمر يعني. رائع رائع. يلا يلا شيلي دوس. عن جد رائع، عن جد عن جد عن جد عن جد. Nice to meet you. يلا ميناد. تستاهلين والله، وراس امك تستاهلين. يا مجنونة شو عم تعمل؟ تعالي شو الوضع عشان الناس شافوا عرفوك الناس؟ شوفوا الريبورتاج. يا دقيقة خليني اشوف. كلمي قولي يمكن ما اقدر، ما يمكن ما اقدر، ما خليك ساكت بس. قولي كلمي يلا. ليش ميرا الحين بعد تروحين ايش تسوين؟ نوم نوم الحين، نوم ولا نومه؟ نوم الحين، نوم غير من غير. الله. زين لحظة ليش خربت شعرك؟ لا ما خربته، بس رفعته بجل لانه شوفوا الريبورتاج. سمحتوا عملتوا شغلات ومساج وهيك. ترى كنا قلنا أقول لك ايه ده؟ انا قلت لك ان ده بتاعي، انت عملت انت خدته؟ لا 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 ال shoes ما دي. هيدي تبعيتي. لا ما اول مرة في حاجة اعملها. بلا بلا. انت ميرال. ماشي ما احنا شكرا. يعني مبروك. طب وهي؟ لا هي يمكن تشوفها لحالها بتطق. فظيعة. حبيتي؟ فظيعة. حبيتي؟ ايش رايك ما عشتي؟ شايفة؟ كيفو؟ رمضان. شفت ريان بس. طب تعال، كل سنة وانت سالم. ماشي. كل سنة وانت سالم، خلص. ماشي. شو تسليتوا؟ يا مغربي. صحيح انا ما شفت. لا هذا خذ كمان. طيب. طب استنى، شوف أنا. طلع لي أمير، طلع لي أمير. طب استنى استنى استنى. شوف في نظارة. رحمة شو عم تعملي؟ انت بتعرفي انك انت الوحيدة اللي ما عم ولا بستني ولا قلت لي hi ولا قلت لي شيء. والله بس نفسيتي مش okay. ليش بدك okay؟ شو في؟ مشان راين؟ مشان راين؟ مشان راين؟ لا شو رايك؟ شو؟ ولا شيء ولا شيء. شو هاللبس الحلو؟ حبيتي؟ كثير حلو كثير حلو. انبسطنا. هذا الشيء؟ لا انبسطنا موت. لا قلت لا بتموت في لحمة فظيع. هذا لحاله 1000 دولار لحاله. ورجينا ورجينا الاغراض. خرب بيتي فيه هذا حاله. ورجينا ورجينا شو جايبه يلا. بس شو هاللبس الحلو ميران؟ لا. الجاكيت، اشوف الجاكيت ميران. تعالي تعالي. بعدين ميران احكوا لنا ليش هيك شعري، احكوا لنا شو عملتوا طيب، غير الحكي غير الريبورتاج، بس تحكوا لنا مو مثل وقت نشوف رح نضل everything. كل اللي سمعتوه انه ربحنا عملناه، بس شو على ال maximum. بتعرفي شو يعني؟ انبسطنا الى ابعد الحدود، ابعد ما تتخيلي الحدود انبسطنا. لا اليوم، اليوم مو طبيعي وما بيتكرر وما بينعاد. كثير منيح، كثير انبسطنا عن جد الحمد لله. طيب بتعرفي شو يعني؟ نفسي نفسي حبيبي. انت بتعرف اغراض البنات اغلى من اغراض الشباب بكثير، يعني ما قدرت تجيب اغراض. ما عليه ما عليه، مبروك. شو هيدا لشكري. شو هيدا لشكري، اعطيها لشكري. هي ضيقة. هيدا لشكري. هي السرمية. السرمية شو بيجي معها؟ اعطيها قبل ما يفقد علاقته هلا، بس ما يلاقيها. كثير حلوة. اعطيها اعطيها اعطيها. هلا بعدين ايه يلا. okay. هذا الشيء فستان. wow. هذا شيء فرقع فرقع. wow. فتيجيه فظيع. عن جد فتيجيه. كثير مش انا؟ انتي. لا كثير انا. انتي. هلكتهم هلكتهم هلا حتى فهموا علي شو بحب. هذا تبع رحمة كنت لبسته. كبيه. اي نعطيته عم بوصي ثالث مرة اليوم تضربني على عيني. ما جبت كثير اغراض انا by the way. هذا الك هذا. في هذا الفستان. انت كله جايبه فساتين طويلة. اكثر شيء لبق علي. هذا فظيع. حبيت؟ عن جد حلوين هذا على لبس يا اخي. سبا حلو سبا. هذا الاسود. شو هو؟ ما بعرف شو بدي اقول لك، بس بتعرف كأنك بحياتك ما مرتاح، كل عمرك معلق. بتعرف لما بتكون معلق من شعر جسمك كله فجأة يفلتوك. هو شاب ولا بنت اللي عم بيعمل؟ لا بنت، بكشي بنت. بخبفها. وهي الجاكيت ثانية. wow. بس انت ما عندك شوب بمحل ما انت عايشة، ليش جايبة جاكيتات؟ كيف style style. قصدي ما يعني انت عندك شوب ما بتلبسيهم بظهرك، ما انت محل ما انا عايشة بتطلعي بتقعدي برا بالطريق، مول، restaurant. شو فظيعة. فظيعة القنينة. لأنها ما أنا هي اللي حبيتها القنينة. هول هن على فكرة أنا ما جبت كثير إن شاء الله إن شاء الله عن جد فستان ألف مبروك. وجاكيت وهيدا ال shoes. وكثير حلوين. حبيت. كثير كثير حلوين جد. وهي اللي بقتك كمان مع الفستان ولا لا؟ لا هيدا لا هي إلي. كثير حلوة. ما عم شوف. لا بقى مع الفستان. نصيف عن جد. ألف مبروك يا حبيبي. الله يبارك فيك يا حبيبي. اوه يا صديقي. بدي عشان بس الماركات. ring ring ring. يلا هرن على حاجات كتير الحاجات دي كده من قبل صح. عشان ما شاء الله جرامي كمان. لا حبيبي هتشوف. حسيت اللي انا حسيته يا شكري الو هناك. طبيعي. استنى احط على جنب. بس دول اللي حصل لسه في مبروك يا حبيبي. لا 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 اتفرجوا هتعرف هتتفرج في الحالتين. لا بس يعني هو انا بس انا يا حياتي يا رامي مستأجر لي تختي.